السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إذا في هذا الفيديو هذا إن شاء الله on va faire quelques exercices et on va les corriger évidemment. L'exercice غادي يكون على transformateur triphasé et il va comporter soit l'indice horaire, les couplages des enroulements et la mise en parallèle. Évidemment la mise en parallèle de 2, 3, 4, 5 transformateurs. Donc غادي نبداو بالexercice الأول. دونك بالنسبة للإكزرسيس الأول تقريبا هو واحد ليكزيرسيس لا بلوبار دو طون في الامتحانات الوطنية. المهم إلا جاب الله حط الترانسفورماتور تريفازي لا بلوبار دو طون كتحط ليكزيرسيس في هاد لا فورما هادي. دونك تو دابور donc la désignation du transformateur T1 et grande D, petite y, petite n, 11, donner la signification de chacun ou bien de chacune des lettres. هنا عندنا l'identification du transformateur T1 وغادي نعطيو كل lettre شنو كتعني. Évidemment grande D automatiquement c'est couplage en triangle au primaire. Petite Y ça veut dire quoi؟ سواء نكتبو نفس الجملة الأولى ولا نديرو هنا جملة أخرى اللي هو secondaire et couplé en étoile. Évidemment en étoile, très bien. Donc petite n ça veut dire le neutre, surtout le neutre au secondaire. Le neutre secondaire. Et le nombre 11, c'est pour indiquer l'indice horaire. C'est l'indice horaire. Très bien. Donc, من بعد قالوا لنا سيدي نرسمو لا ريبريزونطاسيون فيكتوريال هنايا اي نديرو الكوبلاج هنا. دونك بالنسبة أول حاجة دائما كنحاول ندير لا ريبريزونطاسيون فيكتوريال عاد كندير الكوبلاج. بالنسبة لا ريبريزونطاسيون عطاوني في ان غادي ندير نكمل هادو في في سي فوالا. من بعد غادي نحاول نخدم بيسكو انا عندي في البريمير عندي تريونغل دونك خصني نرسم تريونغل. هادي غادي تكون يو بي، هادي يو بي سي، هادي يو سي ا. ياك من بعد غادي نحطو لانديس فور اللي قال لنا لانديس فور هو 11 فين كاينه هنا. دونك هادي غادي تكون ديزولي على الخربشات هنا. دونك هادي غادي تكون هي في تيت ا، في تيت ا. دونك كيولي القضية سهلة أنني نرسم في بتيت بي في بتيت سي. المهم نقول هنايا دائما كتكون دو بي سور 3. مزيان ملي رسمنا هادو غتكون عندي باش ندير الكوبلاج كنجي هنا نبدا كمثال في ا ولا طونسيون اللي مقابلة معاه. دونك في ا اللي اون باراليل افيك يو ا بي وعندهم تقريبا نفس المنحى. دونك غادي نرسمهم كالتالي. دونك هادي هي يو ا بي وهادي غادي تكون يو في بلوتو في بتيت ا. هنايا غادي تلاحظوا بلي راه عندهم نفس المنحى حيت هادي كتشوف هاد النقطة وهادي حتى هي كتشوف هاد النقطة. دونك ملي كنشوفو كاملين في هادوك النقطة
دونك اوتوماتيكمون كنولي عندهم نفس الملحق. دابا خصني نرسم هنايا يو اب. عندي خاصني بي، دونك بي غادي نجيبها من هنا. فوالا. هنايا خاصني في دونك ها هي. مزيان ندوزو للأخرى. هنايا غادي نديرو دابا هادي في بي مع يو بي سي. في بي مع يو بي سي ils sont en parallèle عندهم نفس الحاجة. دونك هنايا خصني نحط يو بي سي. يو بي سي ديالتي هنا غادي تكون في بتيت بي. في بتيت بي ايفيدامون غادي نغوليها ديريكت. وهنايا راه عندي بي كيبقى ليا سي. نبدا هنا داكوغ. دونك نجيو دابا نديرو شي لون اخر. دابا عندي في سي مع يو سي ا. دونك هاد لاتونسيون اللي غادي نحط هنايا غادي تكون يو سي ا، وهاد لاتونسيون اللي غادي نحط هنايا غادي تكون في سي. في سي ايفيدامون غتجي من هنايا، وانا عارف بلي الكوبلاج السيكوندير هو تريونغل. دونك كندير الكوبلاج ديالي هنايا. وكيبقى ليا هادو شنو عندي؟ عندي يو سي ا. دونك عندي سي بقات ليا ا. دونك غادي ناخدها من هنايا وغادي نديها لهنا. فوالا. دونك هنا غادي يكون بالتيميد. غادي ناخدو وغادي ندخلو المتر ديالو. هذا هو ليكزيرسيس الاول. دونك راه صراحة راه ساهل، ماشي شي حاجة اللي معقدة. دونك ندوزو ليكزيرسيس الثاني. بالنسبة ليكزيرسيس الثاني اون ديزير فيغ مارشي اون باراليل دو ترانسفورماتور، يعني بغينا نديرو لا ميزون باراليل ديال تي ار ان اي تي ار دو. تي ار ان اي تي ار دو ريسبكتيفمون عندهم دي ايكغيك ان 7 و دي ايكغيك ان 11. يعني حنا غادي نحطو هنا دي ايكغيك ان 7 وغادي نحطو هنا دي ايكغيك ان 11. وغادي نحاولو نرسمو لا ريبريزونطاسيون فيكتوري ديال هذا ونرسمو لا ريبريزونطاسيون فيكتوري ديال هذا. داكوغ. داكشي يطلبو منا الديبار. دونك دائما لا ريبريزونطاسيون فيكتوري اللي كنرسم في كغونط ا. ديزولي. دونك هنا مبغاش يتقاد. واخا متقادش هاد الخطرة. هادي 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 في كغونط ا، هادي في كغونط بي، هادي في كغونط سي. تاني حاجة أنا عندي الكوبلاج هو تريونغل. دونك خصني نرسم التريونغل ديالي. دونك كنجي كنرسم التريونغل ديالي. هادي يو ا بي، هادي يو سي ا، هادي يو بي سي. من بعد كندير لانديس اورير. أنا عندي لانديس اورير هو 7. دونك ها هو غادي يكون هنا بيسكو كاينة 7 هنا. دونك هادي هي في بتيت ا، هادي في بتيت بي، هادي في بتيت سي. داكوغ. ها هو التراساج الأول رسمناه. ندوزو دابا للتراساج الثاني. بالنسبة للتراساج الثاني راه غادي نديرو بحال بحال. فوالا. كونط ا، كونط بي اي كونط سي.
وعندي لو كوبلاج هو ترينوم باش نطريهم لي شوف لو كوبلاج في البريمير هو ترينوم يو بي يو سي ان يو بي سي من بعد كنزيد لانديس اورير اللي عندي لانديس اورير هو 11 دونك كاين هنايا دونك هذا هو في بتيت ا كيتبعو في بتيت بي في بتيت سي اي فوالا التراساج ديال لا ريبريزونطاسيون فيكتوريال. شوفوا السؤال الثاني هي دوني لي كونديسيون دو ميزون باراليل دو ترانسفورماتور. هذه ديجا قلناها في الكور. كاين دو كونديسيون. لا بروميير كونديسيون خص يكون عندهم لو ميم دونك les deux transfos doivent avoir même indice horaire. D'accord? Ou bien, la condition tenue, les deux transformateurs doivent appartiennent le même groupe des indices horaires. C'est qu'on في نفس الجروب. D'accord? Donc, أنا عندي هنا كاينة 7 وعندي كاينة 11. هادو لا كونديسيون الأولى فوس. D'accord? لا كونديسيون الثانية هما خصهم يكونوا في نفس الجروب ديال لي زانديس هوراير. كيفاش كنعرفوا بلي راه نفس الجروب ديال لي زانديس هوراير؟ هي كالتالي. ترانسفورماتور 1 لانديس هوراير ديالو مع ترانسفورماتور 2 لانديس هوراير ديالو. إلا بغيت ندوز من لانديس لانديس خصني ندير زائد 4. خص تكون بون ريبونس. هنا عندي 7 إلا زدت ليها 4 غادي تعطيني 11. دونك هذا مع هذا إلا بارتيان أو ميم جروب دونك عندي لا كونديسيون واحد. داكوغ. Bien. Donc, en complétant le schéma ci-dessous, réalisez la mise en parallèle des transformateurs triphasés. بالنسبة للا ميزون باراليل خصنا نرجعو هنايا. دونك غادي نحاولو المهم نمسح هنايا. داكوغ. ديزولي. إيفيدامون اللي محتاج شي حاجة يقدر يدير غير بوز بلا فيديو. دونك أنا عندي هذا الرسم هذا. غادي تلاحظو عندي هنايا أ وعندي هنايا. عرفتي اش غادي نديرو؟ غادي نسمي هادي أ1 B1 C1 وغادي نسميها هادي في B1 في C1 في A1. داكوغ. والأخرى غادي نسميوها A2 B2 C2. هادي في A2 في B2 غادي نسميها في C2. وغادي تلاحظوا واحد الحاجة. عندي A1 راه كاينة هنايا دونك ها هي فيرغول راه حتى A2 راه كاينة هنا. دونك A1 كاينة هنا B1 ثم C1. غادي تلاحظوا بلي راه A2 حتى هي كاينة هنا B2 كاينة هنا إي C2 كاينة هنا. دونك هنايا شنو كيقول لي؟ بلي A مع B مع C كاملين نقدر نربطهم بنفس الطريقة. دونك غادي نحط هادي A هادي B هادي C. دونك A غادي تمشي ل A B غادي تمشي ل B و C غادي تمشي ل C ونفس الشيء بالنسبة ل A غادي تمشي ل A
بي غادي تمشي لبي حيت كاين في نفس البلاصة فاش كاين. مزيان. ندوزو الآخرين. عندي هكا، عندي هكا، عندي هكا. هنايا عندي بي ان، كاينة سي ان، وكاينة هنا كاينة ا ان. واخا راه كنكتب شي على شي ماشي مشكل، غير حاولو تردو البال وصافي. ثم هنايا في بي ان كاينة ا دو، وفي سي ان كاينة بي دو، وفي ا ان كاينة سي دو. دونك هنايا غادي نحاولو نغوليو في الديبار واحد الترونسفورماتور غادي نديرو عادي، ا بتيت بي بتيت سي ان. هذا غادي نحاول نغوليه عادي بطريقة عادية. داكوغ. سي ثم بتيت ان، ايفيدامون بتيت ان راه غتبقى هي. مزيان. دابا شنو كان عندي هنا؟ عندي بي ان مع ا دو. ها هي بي ان غتكون مع ا دو. بي ان غتكون مع ا دو. ها هي بي مع ا دو. مهم. وعندي سي ان مع بي دو. سي ان كاينة، هي سي ان مع بي دو. سي ان مع بي دو. كاين سي ا ان مع سي سي. اي فوالا. دابا راه درت لا ميزون باراليل ديال لي ترانسفورماتور بطريقة سهلة اي فاسيل. Voilà, نديرو l'exercice l'autre. Donc, déterminer le rapport de transformation en fonction du rapport de nombre d'espires et les indices horaires du transformateur représentés ci-dessous. On note in 2 le nombre d'espires par enroulement. Donc, هنايا غادي نحاولو نخرجو l'indice horaire. Donc, tout d'abord غادي نحاولو نخرجو l'indice horaire de chaque partie. ثم غادي نخرجو M évidemment en fonction de MC اللي كيساوي ان 2 على ان 1. M هو لو رابور دو ترانسفورماسيون ترانسفورماتور بار فاز، وهذا لو رابور بار كولوم، لو رابور دو ترانسفورماسيون بار كولوم. وغادي نحاول نخدمو كل مونتاج بوحدو. الوغ بالنسبة للمونتاج ان، شنو عندي؟ باش نرسم لانديس اورير دائما كنحاول نقاد هادو. ندير هنا في ا، ندير هنايا غتكون يو ا. كاين ا هنايا، ولكن اشنو كاين هنا؟ كاين بي، يو ا بي. هنا اون اوبسيرف كو هادي كنقولها، هادي كتشوف لهاد النقطة وهادي كتشوف لهاد النقطة. دونك في ا et U à B ont le même sens. D'accord? Le même sens. I, donc on voit attention, donc elles sont, elles sont parallèles. D'accord? Ah, vas-y, à l'inversement, inversement l'indice horaire. Donc on a qu'à dire A, B, C. من بعد كنجي puisque عندي triangle كيبان لي triangle في البريمير كنرسمو. غادي U à B، غادي U C A، غادي U B C. دونك شنو عندي؟ عندي في A اللي باراليل مع يو ا بي، وعندهم نفس لو سونس. دونك كنجي كندير باراليل مع يو ا بي.
ونفس الصوص، ها هو نفس الصوص. دونك باش نحاولو نرسمها بطريقة أخرى، دونك دابا راه اون باراليل عندهم نفس الصوص. دونك غنجي لهنا، دونك هادي هو 11. داكوغ، دونك لانديس هوراire إيكال أ 11. لانديس هوراire إيكال أ 11. حيت غادي يكون حسن إلا جاب الله خدامين بهذا الشكل. هادو الدوائر كتكون القضية ساهلة باش تخرج لانديس هوراire، ديالها. نبدا اسيدي نخدم دابا، نخرج لو رابور دو ترانسفورماسيون. بالنسبة لو رابور دو ترانسفورماسيون عندي ام كيساوي دائما لا طونسيون كومبوزي ديال السكوندير على طونسيون كومبوزي على ديال البريمير. وعندي ام سي هو كيساوي ان دو سور ان ان، وكيساوي لا طونسيون اللي كاينة في لا كولون. انا غادي ناخد هاد لا كولون هادي، لا طونسيون سكوندير هي في ان، ولا طونسيون بريمير هي يو ا بي. داكوغ، دونك مزيان غادي ناخد هادي ونحلها. دونك ام غادي تساوي غاسين دو تروا فوا في ان على يو ا بي اللي كتساوي، دونك عندي هادي، دونك اللي غادي تساوي دونك كونت ام غادي تساوي غاسين دو تروا فوا ام سي اللي كتساوي غاسين دو تروا ان دو على ان ان. داكوغ، دابا راه خرجنا لو رابور وخرجنا لانديس هوراire. هذا بالنسبة ليكزومبل الأول. داكوغ، ندوزو ليكزومبل الثاني بنفس الطريقة. القضية راه ساهلة. هادو أنا اللي كنحطهم بالطريقة اللي بغيت، ماشي ضروري ندير بالطريقة اللي بغيت. دونك هادي هي في بتيت أ، هادي في غونط أ. علاش؟ حيت كاينة هادي في الزيرو وكاينة هادي في الزيرو. دونك عندي في أ اللي أون باراليل مع في بتيت أ إي عندهم ميم سونس. داكوغ، دونك نرسمو أ بي إيسي. هنا ما غاديش نحتاج ندير تريونغل. علاش؟ حيت هادو لي اون إيطوال، لي اون إيطوال. دونك اشنو عندي؟ عندي في أ اللي أون فونس أون باراليل مع في بتيت أ وعندهم نفس الصوص. دونك غادي تكون بحال هكا. دونك هادي هي بتيت أ، هادي بتيت بي إي، هادي بتيت سي. دونك لانديس أورير عندي، لانديس أورير إيكالا زيرو. لانديس أورير إيكالا زيرو. دونك نفس الشيء عندي ام دائما كتساوي يو دو زيرو بلوتو ا بي على يو ديال بونط ا بونط بي. داكوغ، اللي غادي تساوي غاسين دو تروا في بتيت ا على غاسين دو تروا في غونط ا. هذا كيمشي كيبقى لي هادي اي ام سي كتساوي ان دو سور ان ان اللي كتساوي. غادي نخدم في هاد لا كولون هادي، عندي فيها في بتيت ا سور في غونط ا. دونك شنو غادي يكون عندي؟ غادي تكون عندي ام كتساوي شنو؟ كتساوي ان دو سور ان ان. فوالا. دونك ندوزو ليكزومبل الثالث بنفس الطريقة. دائما ندير لاتونسيون من هنا، ندير لاتونسيون هادي في بتيت ا وهادي يو ا سي، يو ا سي. دائما كندير أي حاجة اللي غادي تسهل لي المأمورية وزاد، الحاجة اللي غادي تسهل لي المأمورية. دونك عندي يو ا سي اللي اون باراليل مع في ا عندهم ميم سونس. داكوغ، نجي نرسم سيدي.
هذه أ، هذه بي إي، هذه سي. هنايا عندي تريونغل، دونك كندير تريونغل ديالي. غادي نحاول نختار هاد لوسونس هادي باش ندير يو أ سي، يو بي أ، إي، يو سي. دابا غادي نرسم في أ ديالي. أنا عارف في أ يوم باراليل مع يو أ سي مع هادي، وعندهم نفس لوسونس، دونك غادي تكون تقريبا دايرة بحال هكا. هادي هي تيب أ. جو كخوا غادي تكون وحدة، المهم غادي تكون في الوحدة. ألوغ لانديس أورير إيكالا أن. عندي زون إم، عندي إم دائما كتساوي يو أ بي سور يو أونت أ أونت بي، اللي غادي تساوي غاسين دو تروا في أ على يو أ بي. وعندي إم سي كتساوي إن دو سور إن أ، اللي غادي تساوي هنايا إلا خدينا هاد لا كولون غادي تساوي في أ سور يو أ بي. دونك هادي نغومبلاصيها بهادي، دونك عطيني إم كتساوي غاسين دو تخوا multiplié par une de sur une. Et voilà. نديزو ليكزومبل الأخير اللي هو المونتاج ديال الزجاج. لا بلوبار كيلقاو فيها بروبليم، حاولوا غير تنتبهوا شوية راه غادي تلقاو بلي راه ساهل. دونك دائما كنحاول نحط هادي، دونك هادي في أ، ثم نحط هادي في بتيت بتيت أ. غادي تلاحظوا بلي في بتيت أ فيها هاد لا طونسيون هادي، نسميها في أ أن. دونك وفيها هاد لا طونسيون هادي نسميها في سي دو. ها لاحظتوا هذاك الشيء اللي كاين. دونك إلا عاود رسمناها بحال إلا غادي ندير هكا، دونك غيكون لي مير من بعد كاين واحد سميتو واحد دوبني، ثم كاين أريا. غتلاحظوا بلي في أ كاينة من هنا حتى هنا، هادي هي في تيت أ، ثم كاينة هادي في سي هي في سي دو، وعندي في أ غادي هنا وغادي تكون تمشي هكا. هادي هي في أ أن. داكوغ في أ أن زيد ثم كندخل هنا البوان أ في أ أن، كندخل زيد كندخل لهادي، كنبقى هادي كتشوف لهنا فوالا لهنا. داكوغ دونك سيفون الوضع مايل هنايا شنو عندي في أ كتساوي، دونك كتساوي في أ أن موان في سي سي دو، في أ أن موان في سي دو. نجيو نرسمو هادي كغونط أ، كغونط بي، كغونط سي. غادي نخليها هي ماشي ما غاديش نبدلها. علاش؟ حيت عندي ليطوال البريمير. دابا غادي نشوف عندي هنايا في سي، غادي نخدم في هاد لاكولون في الديبار، من بعد غادي نخدم في هاد لاكولون هادي. داكور نخدم في هاد لاكولون بعدا باش نرسم في أ. في أ أن هي اون باراليل مع في كونط أ، وعندهم نفس لو سونس. ها هي دونك غادي تكون في أ تقريبا دايرة بحال هكا. دونك هادي هي في أ أن. داكوغ نمشي دابا نرسم نرسم في سي دو. في سي دو اش نلاحظوها؟ غتلاحظوا بلي راه عندها نفس لو سونس مع في سي أن، نفس لو سونس مع في سي أن. دونك هادي هي في سي، عندها نفس لو سونس مع في كغونط سي. مزيان. انا غادي نحاول نحترم هادي. دونك عندي في أ كتساوي في أ أن موان في سي دو. موان في سي دو تقريبا غادي تكون هادي موان في سي دو، هي موان في سي دو.
ثم غنجي كندير الجمع ديالهم إيفيدامون. غتجي تقريبا داير بحال هكا. دونك هادي هي في أ. دونك لا بلوبار دو طون كيصير لواحد. ألوغ لانديس أورير إيكال أ. دونك ويولي عندي لو ترانسفورماتور هو إكغيك بتيت زد أ. إكغيك بتيت زد أ. داكوغ. فوالا. ندوزو ليكزيرسيس الآخر. ليكزيرسيس الآخر عندي هنايا. ديزولي. ليكزيرسيس الآخر وطلبوا مني دوني لانديس هورير أي H1 دو ترانسفورماتور T1 تريفازي. هو الترانسفورماتور وغادي يطلبوا مني نرسم لانديس هورير. دونك لانديس هورير ديما كنخرجو بلا روبريزونطاسيون فيكتوريان. دونك غادي نحاول نحط هذا ونحط هذا. دونك هادي بالنسبة لي هي أو بلوتو أو أ بي. وهادي أو عندي هنايا أ عندي هنايا إن ماشي أو. دونك سي في سي موان في موان في. دونك في هاد الحالة هادي جو بريفير نرسمو بطريقة أخرى. عندي زيرو هنايا. دونك هادي هي في أ. يلا أسيدي نرسمو. دونك كونت أ كونت بي كونت سي. كنرسم تريونغل. هادي أو بي أو بي سي. هنا كاينة أو أو سي أ. ثم كنجي كنشوف هنا عندي أو أ بي مع في أ سون باراليل. يعني غادي يكون هنا في هاد البلاصة هادي. داكوغ. وما عندهمش نفس لو سونس. يعني هادي طالعة دونك هادي غتكون هابطة. دونك هادي هي في بتيت أ اللي غادي تعطيني تقريبا عندي صغير إيكال إيكال سانك. عندي صغير إيكال سانك. دونك لو ترانسفورماتور اللي عندي هنايا هو دي إيكغيك بتيت إن سانك. دي إيكغيك بتيت إن سانك. داكوغ. ألوغ نمسحو باش نكمل. دونك كما قلت لكم إلا سبيتو pour la vidéo حتى تجاوبوا على خاطركم. Donc la question B, avec quel transformateur peut-il être couplé en parallèle. أنا عندي l'indice horaire 5. عندي هنايا transformateur 2 transformateur 3 et transformateur 4. transformateur 2 عندي l'indice horaire 1. واش بحال بحال نو. ولكن إلا بغيت ندوز من l'indice horaire l'indice horaire 5 كنزيد 4. دونك وي. دونك الترانسفورماتور اللي كاين تي ان تي دو. مزيان. دابا لانديس اورير 5 مع 9 ماشي بحال بحال. دونك ولكن إلا بغيت 5 ل 9 كندير زائد 4. دونك تي 3 مزيان. هذا تي 4 ل 5 ماشي بحال بحال. كندير 5 زائد 4 كتعطيني 9 زائد 4 كتعطيني 12. دونك هذا نابارتيان با. دونك هادو هما اللي غادي يكونو. كاينة تي 1 تي 2 تي 3 تي 4 ما غاديش تكون لي ترانسفورماتور ديالهم. داكوغ. ثم دوني لو شيما دو كوبلاج دي بلاك ا بورني. دونك هادي جو بريفير نخرج من هنا. دونك انفي. غادي نحاول نزيد واحد ديابوزيتيف. نحاول نزيد واحد ديابوزيتيف يا ابخي غير باش نرسمو صافي.
داكوغ. دونك غادي يكون عندي أ بي سي، فوالا داكوغ. ثم غادي يكون عندي بتيت أ، بتيت بي، بتيت سي، إي بتيت إم. فوالا. ثم غادي نزيد لي ترانسفورماتور. يكون عندي ترانسفورماتور أن، ترانسفورماتور دو، et transformateur 3. Donc هذا évidemment عنده A B C، عنده A petite a petite b petite c وعنده petite m. هذا A B C اللي سميتو بريم بريم. هذا A سيكوند B سيكوند C سيكوند. دونك هذا الترانسفورماتور الأول تي 1، هذا تي 2، هذا تي 3. دونك A بريم B بريم C بريم ثم إم بريم. دونك سيكوند بي سيكوند سي سيكوند ثم إن سيكوند، ماشي مشكل. فوالا. دابا غادي نحاولو نرسموهم. دونك دائما واحد فيهم راه كنديرو هو الأصل. نديرو في ترانسفورماتور أن. مزيان. ترانسفورماتور أن حنا غنرسمو بحال هكا كيما درنا قبيلة. إلا درنا هنا أ بي سي غادي تلاحظو بلي البريم حتى هي كاينة هنا، وغادي تلاحظو نفس الشيء سيكوند حتى هي كاينة هنا. داكوغ. إلا بغينا نرسمو حيت غادي كنجيو كنرسمو لي ريبريزونطاسيون فيكتوريال ديال تي ان غادي ديجا رسمناها، ديال تي دو وديال تي 3. داكوغ. دونك في هاد الحالة عندي هذا غادي يمشي ل أ، هذا غادي يمشي ل بي، هذا غادي يمشي ل سي. دونك شنو كدوز ماشي مشكل. هذا حتى هو غادي يمشي ل أ، بي ثم سي. داكوغ. راهو لينا دابا الأخرين 5. لانديس أورير كاين عندي 5 ياك. أنا غادي يكون داير بحال هكا. هذا في أ، هذا غادي يكون في سي، هذا غادي يكون في بي. ياك الترانسفورماتور الأول. الترانسفورماتور الثاني غادي يكون لانديس أورير هو 1. دونك هنا غادي يكون في أ بريم، هنا غادي يكون بي بريم، وهنا غادي يكون سي بريم. شنو نخلقو هنا؟ دونك اسمحوا لي نروح الغلط. دونك هنا راه في بي وهنا في سي. دابا ديال 3 ديال 9 كاينة، 9 كاينة هنايا. دونك هنا غادي يكون في أ سيكوند، هنا بي سيكوند، وهنا سي سيكوند. داكوغ. دونك شنو عندي؟ عندي بي كيمشي مع سي بريم و أ سيكوند، كيمشي مع سي بريم و أ سيكوند. ها هو سي بريم، ها هي بي كتمشي مع سي بريم و أ سيكوند. مزيان. عندي سي كتمشي مع أ بريم و بي سيكوند، سي كتمشي مع أ بريم، هاهي سي كتمشي مع أ بريم و بي سيكوند. داكوغ. ثم عندي أ كتمشي مع بي بريم و سي سيكوند، أ كتمشي مع بي بريم و سي
سيكوند. كتمشي مع بي بريم، كتمشي مع بي بريم والسي سيكوند. إيفيدامون لي متر راه غادي يكون عندهم لي مليمتر. إي فوالا، هي الشيما راه درناها. دونك القضية راه سهلة. نتمنى أنكم استفدتو شوية في هاد الفيديو هادي، ونتلاقاو إن شاء الله مع درس جديد ولا مع تمارين جديدة. أتوت.